شوهتونا، الله يعطيكم شوهة، الله ياخذ فيكم الحق. حسبي الله ونعم الوكيل في كل واحد كيتاجر في ولادو، كيتاجر بعائلته، كيتاجر بالوالدين ديالو، كيتاجر بأقرب الناس وكيبيع أقرب الناس من أجل الأدسنس ومن أجل المشاهدة. الله ياخذ فيكم الحق، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. ما بقيتو كتراعيو حتى شي حاجة، ما بقيتوش تراعيو المشاعر ديال الناس، بقيتو تلعبوا بعباد الله. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. المتتبعات الغزالات ديالي، سمحوا لي بزاف بزاف، ولكن هذا الفيديو هذا راه باغا نهضر وما نكذبش عليك على هاد الخنز اللي ولاو كيطلعوا لنا في هاد اليوتيوب واللي ولاو كيشوهونا. ولكن اللي كيبقى فيا هو المتتبع اللي كيتعاطف مع الناس، ما تستاهلش العاطف. هاد المتتبع، البنات المتتبعات، راه ما يبقاوش يضحكوا عليكم، راه كيستحمروكم من اجل المتابعه ومن اجل باش يطلعوا الادسنس ديالهم. راه ما كاين هاد ال youtubeurs هادي بالذات، هادي ما دخلت ليش لخاطري من النهار اللي شفتها. كان عندها المشكل مع واحد ال youtubeur هي مقيمة في ماليزيا واللي ما بغاتش تدعمك، ولقات شافت فيها الخير وكانت شافت فيها الصدق، اقسم بالله تا ديك ال youtubeurs تتدعمها. انا كنعرف هذيك ال youtubeurs تتدعمها، هذيك بنت الناس، وهذيك فعلا كتشرفنا حنا كمغربيات وكتشرفنا في المغرب، في العالم كامل. هذيك هي صانعة محتوى اللي تقول بانها كتبارطاجي مع المتتبع ديالها محتوى. انسانه راقيه، انسانه بنت الناس، انسانه متخلقه وبنت الناس. اما هذه راه غير الشوهه، هذه راه فحال دوك المشوهات اللي في اليوتيوب اللي جالسين كيضربوا، اللي كيضرب في امه واللي كيضرب في اختو واللي كيضرب. المهم هذه من دوك المشوهات ديال اليوتيوب. ما تضحكش عليكم البنات، ما تستعطفكمش البنات. شوف هذه راه الهدف ديالها هو المشاهده، وعباد الله عامله الشوهه وعامله من هذيك. بعدا القناة ديالها كلها نكد من نهار، كل فيديو نكد في نكد، غير البكا والشكا. الله يتبعكم البنات، الدعوة بكم لله. هاد المتتبع هذا طيبتوا له مسكين القلب ديالو، هما راه باغيين كيحلوا يتفرجوا باش تفوجوا عليهم، ماشي الهم والغم، وانتم عندكم هدف على داك البكا وعلى داك الاستعطاف. stop stop، ما تبقاوش تستحمروا المتتبع. خصكم المتتبعين توعاو، خصكم تعرفوا تفرقوا ما بين الصح والغلط، خصكم تفرقوا مع المحتوى اللي كيبارطاجي معكم الحياة الحقيقية، وخصكم تفرقوا ما بين المحتوى اللي كيعمل الدراما باش يطلع المشاهدة. خصكم تكونوا واعيين، الله يجازيكم بخير، خصكم تكونوا واعيين، وانتم اللي في يدكم تعملوا حد لهاد الناس اللي كيبيعوا الحياة ديالهم الشخصية، وهاد الناس اللي كيستحمرونا حنايا وكيسحاب لهم حنايا بالقرون ديالهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. السيدة عاملة ال buzz بالولاد ديالها، هادي راه منين بدات وهي عندها المشكل مع راجلها، هادي منين بدات وهي البكا والشكا والمتتبع. المهم هادي راه باغا تطلع الفيلا على ظهركم، نقولها لكم نيشان، zéro عاطفة مع هاد النوع ديال الفيديوهات، zéro عاطفة. ما تعاطفوش مع هاد الناس اللي كيبيعوا الحياة ديالهم الشخصية باش يوصلوا للأهداف ديالهم والأحلام ديالهم على ظهوركم. يقيلوا يبكيو ويشكيو على عباد الله ويطيبوا لنا القلب ديالنا، وهما راه ما عندهم حتى شي حاجة البنات. انا بعدا هاد ال youtubeurs بالضبط ما نتعاطفش معاها، وقلبي ما مشاش معاها، وعاطفتي ما مشاتش معاها. عندك شمن فرقوك على ولادك وش من الزماره وش من تسالت لك فيزا تهبطي لبلادك ديري فيزا تطلعي عند وليداتك. وهذيك اللي معاها البنات هذيك عكوسه، كاين شي وحده اللي عندها المشكل مع راجلها و راه كيضحكوا عليكم، كيضحكوا عليكم. الله يجازيكم بالخير، خاصكم تفرقوا مع الناس اللي كيبارطاجيو معكم الحقيقة والناس اللي كيبارطاجيو معكم الحقيقة الزائفة. الله يجازيكم بخير. راه شوفوا هاد النوع ديال هاد ال youtubeurs شافوا بان طريقه الشوهه سهلة، الشهرة بالشوهة، اللي بغى الشهرة يدير الشوهة، اللي بغى ال buzz يدير الشوهة، اللي بغى يطلع القناة ديالو يعمل الشوهة، اللي اي واحد بغى يوصل دغيا راه هذه اسهل طريق. الله يجازيكم بخير، ما تطيحوش بهاد الفخ ديال هاد اليوتيوبرزات هادو، راهما شوهونا. راه هما شوهوا راسهم بالدرجة الاولى، شوهوا راسهم. شو راه واحد النهار تفرجت في الفيديو كطلعات لي عاوتاني وكتبكي وكتشكي، كتقول بان ديك سهام اللي في ماليزيا ما بغاتش تدعمها، وطلعت عاود كتبكي وكتشكي وكتستعطف الناس ومهم الى اخره. ودخلت لواحد الفيديو وراجلها جا، هو طليقي جا، هو مع هي راه ما مطلقاش، هي راه راجلها باقا الراجل ديالها ما مطلقه ما حتى شي حاجه. و100% يا البنات هذاك الراجل دايره يدها في يدو، وباش يطلعوا القناه وكيخدموا على راسهم وكيضحكوا على الناس، راه ما بيناتهم لا مشاكل ولا هم يحزنون. راه عامله فيلا طويلا عريضا باش كتطلع المشاهده، باش كتستحمر عفوا المتتبع ديالها، لا غير لا غير. انا طلعت هذا الفيديو هذا خصيصا المتتبعين اللي كيتيقوا بهادو اللي كيطلعوا ويبكيو ويشكيو وكيطيبوا لنا القلب ديالهم باش يطلعوا المشاهده ديالهم، باش يوصلوا الهدف ديالهم وصافي. بكي اختي عندك مشكل حليه لراسك. علاش اختي دائما طالعه حنينه تبكي وتشكي؟ حنا شنو بغيتي؟ ولا المتتبعين البنات باش تعرفوها حرايميه، المتتبعات كاينين جوج متتبعات مساكن بقات فيهم وقالوا لها حنا، قالت بان الراجل طلب لها واحد المبلغ كبير باش يعمل لها الفيزا، والمشاهدات راه مساكن تعاطفوا معاها وقالوا لها نعطيو للراجل ديالك اللي بغيتي باش يعمل لك الفيزا وتبقاي مع وليداتك. قال لك ما بغاتش، عندها عزة النفس. اللي عنده عزة النفس يطلع يعمل الشوهة، اللي عنده عزة النفس يطلع يمثل هو وولادو. ولا الوليدات مساكن ما كيمثلوش، الوليدات هذوك غير براءة، هذوك غير ملائكة. البنت راه كتلعب على النفسية الوليدات ديالها، فهمتي؟ هادشي كامل البنات من اجل المشاهدة. ما تثيقوش ما تثيقوش ما تثيقوش ما تثيقوش. رانا قلت لك المتتبعات قالوا لها نصيفطوا لك اللي بغيتي وعطي لراجلك داك المقدار اللي باغيه باش يدير لك الفيزا وتبقاي نتيا مع وليداتك. وهي البنات ما باغياش داك الشيء هذاك، لا داك المبلغ قليل في الفيلم اللي غادي تعمل والمشاهده اللي غتعمل اللي غادي يدخلها على هاد الشوهه وهاد البلبله اللي عامله. هي هاد الشيء اللي باغا توصل له، باغا توصل القضيه ديالها، توصل تولي راي عام وتهبط للمغرب وتجمع حصيصه كبيره وتطلع ودير لكم المشاريع ودير لكم الفيلات وتقول لكم شكرا عليكم الله يجازيكم بخير عاونتوني. هي راه ما باغياش، هي باغيه المتتبعين، باغا القناه ديالها تطلع لها. هادشي اللي باغيه هي، ما باغياش الناس. الناس بغاو البنات يعاونوها، بغاو يصيفطوا لها المبلغ اللي طلب راجلها باش يدير لها الفيزا، وما كاينه لا مبلغ لا والو. البنات ما عندها لا مشاكل لا حتى شي حاجه. الراجل ديالها حتى هو معاها في الدور، ولا ما خفت الله اعلم راه هو في المطار ملي كانت كتودع ولادها راه هو اللي شد لها الكاميرا، لانه هو البنات كيجي عندها للدار زعما كيجي بحجه كيشوف وليداتو كتقول انا ما نحرمهمش من باهم وزيد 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 وزيد. فيلم حامض خانز، الله ياخذ فيكم الحق. كتجروا بولادكم، كتستغلوا الدراري الصغار باش تطلعوا المشاهده ديالكم وباش كتستعطفوا الناس، ما عرفتش علاش. وهادشي كامل اللي كيوقع لبزاف ديال صحاب القنوات اللي كيكونوا عندهم الوليدات الصغار، راه دوك الوليدات راك عارف الناس كيتعاطفوا مع الولاد الصغار، فلهذا كيلعبوا على النفسيه ديال المشاهد، كيلعبوا على العاطفه ديال المشاهد من اجل المشاهده ومن اجل الهدف ديالهم اللي خصهم يوصلوا له. فلهذا البنات ما تطيحوش في هذا الفخ، الله يجازيكم بخير، ما تشجعوش. راه شوف نتوما يا المتتبعين، المتتبع في الدرجه الاولى اللي كيشجع هاد الصناع، ماشي الصناع المشوهين ديال هاد ال youtubers باش يزيدوا يتفاقموا كل نهار كيطلعوا. دابا هادي ما تقدرش دير vlog عادي، نتحداها تطلع تبارطاجي vlog عادي بلا مشاكل بلا شكوى بلا نهار تجبد بان عندها مشكل مع الراجل ديالها، مستحيل مستحيل. جميع الفيديوهات ديالها دائما النكد، دائما البكا، دائما الشكا، دائما مظلومة، دائما عندها المشاكل مع الراجل ديالها. هذا هو المشكل اللي عندها. دابا هي عاملة هذا الفيلم هذا، سمحت في ولادها تهبط المغرب، ما كاين حتى حاجة البنات. شوفوا، وما كاينش شي قانون في العالم كامل يحرم الأم من الولاد ديالها. وفي القانون الماليزي راه من المستحيل يحرموها من وليداتها. صافي، نقول لكم المشكل اللي عندها، سالات لها الفيزا، غتهبط لبلادها، غادي تجددها، غادي تطلع. هي في هاد الهبط خصها تستغل هاد الظرف هذا بالذات باش تجمع داكشي اللي خصها، يتعاطفوا معاها المتتبعين، طلع لها المشاهدة، يتزادوا لها les abonnés، يطلع لها الادسنس. يعني الادسنس غادي يولي عندها حصيصة مقامحة، وراه عاملة فيلم مع راجلها. علاش ديك المغربية اللي في ماليزيا ما بغاتش تعاونها؟ لأن شافتها غادي ماشي أهل، أولا ماشي أهل الثقة، ثانيا لمست فيها بأنها حرايمية، كلها فيها التحرميات، ما تدخلش راسها في المشاكل، وهي عندها السمعة ديالها زوينة، محتوى ديالها نقي، كتبارطاجي مع الناس محتوى اللي يشرفها هي كمغربية، وبرافو عليها، برافو عليها. أما هاد الخنزات هادو اللي كيطلعوا ويبكيو انا ما كنحترمش الناس اللي كيستغلوا ولادو، ما كنحترمش الناس اللي كيستغلوا وليداتو، ما كنحترمش الناس اللي كيستغل الاسر ديالو باش تطلع المشاهده. ما تعاطفت معاها البنات، وما عمري ما نتعاطف معاها، واصلا حياتها كلها تمثيل ام تمثيل في التمثيل. فلهذا حاربوا هاد النوع ديال المحتويات، ما تعاطفوش معاهم البنات، الله يجازيكم بخير، ما تعاطفوش معاهم، راهما غير كيشوهوا بالصوره البلاد ديالنا، وكيشوهوا بالصوره المغربيات. سيري شوفي المغربيات للياتك عندهم اكثر من المشاكل ديالك، ولكن ما يرضاوش يتاجروا بولادهم، ما كيتاجروش بناتهم ويسعاو. نتوما سعايه، نتوما السعايه ديال اليوتيوب، شتي نتوما هما السعايه ديال اليوتيوب اللي كتعملوا راسكم بان دايزه عليكم، ولكن نتوما راكم كتجمعوا في الفلوس وكتجمعوا وكديروا في العقارات وكتعملوا في الديور على ظهر المتتبعين والمتتبعات مساكن، تجيو طيبوا لهم القلب ديالهم. ديري فيستك وطلعي وجمعي وليداتك وهنينا، جمعي المشوهه، وانت ما خليتي الفيديو اللي طلعي تبكي وتشكي علينا شنو واقع ليها، شنو واقع ليها، شنو واقع ليها. ما وقع لها البنات حتى شي حاجه، ما وقع لها حتى شي حاجه. هادي راه باغا دير مشروع في بلادها، باغا دير مشروع في ماليزيا، باغا دير فيديو ويطلع تقول لكم ايوا الله يكثر خيركم، كلشي من خيركم المتتبعات، نتوما بيكم انا باش وصلت، وتبقى تبوزا عليكم ديك الساعه ما يبقى لا بكا لا شكا. بالحق حتى توصل للهدف ديالها، ولا ما وصلتش للهدف ديالها راه هاد المسلسل راه باقي مطول، باقي مطول البنات. انا قلت لكم ما كاين لا فرقوها لا حتى شي حاجه، غتجي للمغرب غدير الفيزا ديالها وغادي تطلع لعند البنات ديالها، والله ياخذ فيك الحق وذنوب دوك البنات والدموع ديال ديك البنت الصغيره بالضبط غيخرجوا فيك، والله ما غادي تخرجي سالمه. يا اللي كتجربوا بولادكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، طيبتوا لنا قلبنا، الله ياخذ فيكم الحق دنيا واخره. المحتوى قال لك صناع محتوى، غير يجي يكون صناع محتوى. نتوما السعاين، نتوما الامثال ديالكم كديروا ديك القناه غير باش تسعاو وباش ديروا المشاريع على عباد الله، الله ياخذ فيكم الحق. المهم متتبعات ما نطولش عليكم، سمحوا لي ولا قلت شي هضره غير لائقه، ولكن هاد النوع ديال هاد البشر كيخرجوك على الطوع ديالك، لانك تشوف بنادم كيستحمرك عيني في عينك، كيمثل عليك عيني في عينك، كيألف وكيعمل سيناريوهات عيني في عينك. شتي هاد ال youtubers اللي ما كانش مخرج ولا مخرج، اللي ما ولاش منتج ولا منتج، اللي ما ولاش ممثل ولا ممثل، الله يحضر السلام. والله خص المتتبع يكون ذكي، ماشي يشوفوا وحده هازه بنتها وكتبكي وكتخنن صافي راه مسكينه دايزه عليها. البنات خصكم تكونوا واعيين، خصكم تكونوا واعيين وتدخلوا عندهم في les commentaires وتحسوهم بانكم نتوما ما عندكمش القرون، راكم ناس بالعقل ديالها، وكتعرفوا ملي كتفرجوا كتعرفوا شنو هو الصح وشنو هو الغلط، وكتعرفوا اللي. اللي كيمثل عليكم واللي ما كيمثلش عليكم. خصكم تبينوا الوعي ديالكم نتوما كمتفرجين، ملي تفرجوا خصكم توريو الوعي ديالكم بانكم راكم هادوك اللي كيبارطاجيو معكم فيديو راه حنايا عايقين بكم وعايقين بالفعايل ديالكم، عارفين المتتبع مسكين على قدو كيتعاطف وكيتفرج بانسانيه، surtout الا كانوا الوليدات الصغار. فهمتي؟ راه ما كاينه البنات حتى شي حاجه، ما تخليوهمش يلعبوا لكم على العاطفه ديالكم. هادو اكبر شلاهبيه واكبر نصابه، هادو هما النصابه الكبار المحترفين، والله ياخذ فيكم الحق. المهم البنات ما نطولش عليكم، كنتمنى هاد la vidéo تكثروا له اللايكات باش يوصل للجميع وباش يعرفوا الكذوب والنفاق والتشلهيب ديال هاد اصحاب القنوات اللي كيستحمروا المتتبع. المهم ما نطولش عليكم وبركه علينا غير هاد الشوهات هادو اللي البنت كتضرب فمها والام كتضرب في بنتها، وهاد الفضايح هادو والله الا الله يخليها سلعه، حسبي الله ونعم الوكيل. يلا البنات ما نطولش عليكم، بسلامه في الفيديو الماجي ان شاء الله، وما تنسونيش البنات باللايكات، الله يجازيكم بخير.